ما أحلاك يا سطيف. السلام عليكم، مساكم بالخير، حياكم الله أيها الأحبة في الله. اليوم رانا في قلب مدينة سطيف، en plein centre-ville بمدينة سطيف، عين فوارة كما نديرو دوكا ال zoom. سطيف جميلة جدا، طرامواي عين فوارة، أجمل مدينة، أروع مدينة، المدينة الجميلة في 58 ولاية. جبنا لكم une maison R+1 للبيع. La maison هذه commerciale، تولي les hôtels وتولي عين فوارة. يلا تابعوا معنا la vidéo. هذه هي la maison اللي راهي للبيع، R+5 plus terrasse plus sous-sol، rez-de-chaussée commercial في كافيتيريا. امام هذا المنزل كاين les hôtels كما تشاهدوا معنا، اوتيل رقاني، باش تعرفوا وين جات la maison هذه اللي راهي للبيع. اوتيل الفواره، اوتيل البشير. سطيف على كل حال الكامل يعلم انه معمر ب les hôtels، ورانا en plein centre-ville. والجهة اللي منا كما تشاهدوا معنا ب la vidéo كاين غير les cordonniers، نهضروا باللغة العامية باش فهمنا صغير وكبير. وكاين مقابل المنزل اللي راهو للبيع كاين حديقة يعيطوا لها حديقة بارال، وكرر يعيطوا لها حديقة بارال. رانا en plein centre-ville كما تشاهدوا معنا. يلا راح نخشوا دوكا la maison ونديروا تعليق. نبداو بال local اللي راهو كافيتيريا، local commercial، ومن بعد ندخلوا لداخل. ليكن في علم الجميع، هذه la maison فيها 145 متر مربع في ال livré foncier، وال réel كاين الزيد مع les arcades. Trottoir très bien fini. كافيتيريا من الداخل فيها 120 متر، نديروها منا برك. السلام عليكم. السلام عليكم يا جماعة. فيها 120 متر، plafond très bien fini، كافيتيريا en plein centre-ville. La façade تاعها فيها 6 متر كما تشاهدوا معنا في la vidéo. هذه هي la façade اللي فيها 6 متر، هذا الباب تاع الدخلة، وهذا هو ال local اللي راهو كافيتيريا، local commercial يحبس حتى لهنا. وهذو هما les arcades، les arcades اللي زايدين في la maison. Donc ال métrage تاعها يفوت 145 متر، المهم في ال livré foncier فيها 145 متر. يلا نبداو ندخل ونبداو بال sous-sol. رايحين نهبطوا ال sous-sol. الباب تاع ال sous-sol هذا جاي séparé، l'escalier مخدوم بال marbre، soubassement tour كما تشاهدوا معنا في la vidéo، كامل marbre و soubassement مخدومة من تحت لفوق. رانا في ال sous-sol. ال sous-sol فيه 120 متر، هذا هو ال sous-sol، كبير ما شاء الله. Plafond ثاني نظيف، كامل بالبلاطه، كامل بالجبس. نعطيكم soubassement tour. ومن بعد نلقاو une grande chambre وين كاين la chaudière اللي تمشي شوفاج تاع les appartements كامل. كاين بالمناسبة كاين 5 appartements. ال forage الله يبارك، الماء H24. خلينا نسمعوا الماء تاع ال forage. ال forage ال profondeur تاعو فيه تقريبا 40 متر de profondeur، وكرر فيه 40 متر عمق يعني profondeur. هذا كامل. ال matériel تاع chauffage central، la chaudière centrale اللي تمشي الشوفاج تاع les appartements اللي راهم لهنا، اللي دوك نعطيكم l'échantillon تاعهم. يلا نروحوا دوكا نطلعوا ونشوفوا les appartements. هذا ال hall طالعين دوكا les appartements. درنا لكم الكافيتيريا، درنا لكم ال sous-sol، ودوكا طالعين les appartements. ندير لكم deux échantillons تاع les appartements. كاين قلت لكم 5 appartements كامل F3، premier étage، deuxième étage، troisième étage، quatrième étage، cinquième étage و terrasse. هذه premier étage اللي ظروف شخصية مانيش حابين نديرو l'appartement. L'essentiel واش فيها هذه l'appartement؟ فيها un salon، deux chambres، toilette، douche، cuisine، وكاين deux cours، كيقولوا cour نقولوا حوش. هذه l'appartement هي، وفيها bien sûr 145 mètres carrés، chaque étage فيه 145 mètres carrés plus les étages. Les escaliers راهي نعطيكم شوفتيهم في ال troisième و cinquième. هذه deuxième étage، هذه نفس الشيء، un salon، deux chambres à trois، toilette، douche، cuisine، ما فيهاش غير les cours bien sûr parce que طالع deuxième étage. Troisième étage غير راح نديرها la vidéo تاعها ونديرو l'échantillon تاع les appartements. داخلين l'appartement numéro 3، troisième étage، F3. دخلنا بعد ما طلبنا الاذن. السلام عليكم. ابدا بال hall. هذا hall على الاخر باش يكون كاين داخل. دوكا نديرو ال hall من جهة مغايرة. هذا كامل الله يبارك hall. نعطيكم الارض كاملة carrelage premier choix، soubassement كاملة مخدومة tour tour، la couleur blanche، الحيط كما تشوفوا فيه très bien fini، ال plafond ثاني كيف كيف très bien fini. اللي يشريها يسكن في ساعته، livré foncier، نبيعو شرا عند الموثق، الثقة في الوثيقة. تحياتنا لاستاذنا المحترم الموثق قريشي احمد اللي ديما نتعاملوا معاه، بلا ما ننساو استاذنا الوسيم الموثق دودو نوردين. Chambre numéro 1، غرفة رقم 1. ليكن في علم الجميع كل واحد عنده الذوق تاعو، كما يقولوا بالفرنسية les couleurs et les goûts ça ne discute pas. Donc الذوق كل واحد الذوق تاعو، تبقى la couleur كل واحد كيف حاب يدير. مولاها هنا كان حاس ديال بلاكار كما تشوفوا فيه، soubassement خادمه ب la pierre. هنا كاين deux placards، كاين placard numéro 1 مخدومة بال bois، و placard numéro 2، وفي النص كاينه نافذة تطل على الحوش تاع premier étage وتمد l'aération bien sûr. نعطيكم الحوش. ومليحه النافذة في الغرفة تمد l'aération، و l'avantage في هذا المنزل جاي في الطريق في البولفار كما قلت لكم، مقابل حديقة برال، ومش بعيد على عين فواره كما كنتوا تشوفوا معنا على المباشر، ولا جاية امام les hôtels تاع عين فواره، وتوال les coordonnées تاع سطيف كامل تاعنا نعرفوهم. هنا كاين hall climatiseur يبقى لهنا، ال meuble تاع مولاه. Les appartements كامل مخدومين هكذا، la finition تاعهم كيما هذه. حنا حابين نديرو غير l'échantillon باش ما تملوش من la vidéo تاعنا. نعطيكم deux échantillons. Chambre numéro 2، peinture claire وحلوه. النافذة. Donc كاين deux chambres، كل chambre عندها النافذة وعندهم les placards. Placard. Des chambres الله يبارك كبار، ال plafond مخدوم ما شاء الله، les plafonds كامل مخدومين تاع les 5 appartements كامل des F3. فيهم قلت لكم كل étage فيه 145 mètres carrés. هذا الباب، الموديل تاع الباب هذا هو في les appartements كامل. L'accessoire تاع ال passe، la boiserie، ال cadre كامل مخدوم en bois couleur blanche. دوكا راح نخشو للصالة. الصالون يطل على الطريق، كل المرافق متوفرة لنا. هذا le salon، خليني نشوفكم تشوفوا الصالون وانا نحكي لكم شوية على المكان هذا. المكان هذا توالو ال Parc Mall، توالو ال parc، توالو كل الثانويات، قرواني، قايد، كل الثانويات اللي راهم لهنا قراب ليه، حتى المتوسطات، حتى المدرسة الابتدائية، حتى المساجد. رانا en plein centre-ville. ترامواي كل 5 دقائق يعقب، يمر كل 5 دقائق يعقب الترامواي. رانا توال عين فواره وما ادراك. Un grand balcon، راح ندير لكم ال zoom. L'hôtel Sheraton و l'hôtel Ibis كامل قرب لهنا. Parc Mall كما تشوفوا معنا، نديروا ال zoom. الحديقة اللي كنت نقول حديقة برال، هذه الحديقة مقابل حديقة برال. Les coordonnées كامل راه متولنا هنا كي اي واحد تكون مكتوبو. هذه la maison كلش توالو لهنا. ترامواي عين فواره، عين فواره juste même pas 30 متر. الفنادق كاملين راهم لهنا، les hôtels كامل راهم هنا. كاين اوتيل ثاني راهو en face، hôtel Ridor، نديرو ال zoom. هذا مكان معروف ب les hôtels. كاين اوتيل الكنز، والجهة المغايرة كاين اوتيل التاج و les hôtels بزاف في قلب مدينة سطيف. ورانا في قلب مدينة سطيف، سطيف المدينة الجميلة المحبوبة، سطيف المدينة اللي يحبها كل الناس. بالنسبة ل 58 ولاية، ليكن في علم الجميع حتى الجالية الجزائرية اللي عايشه في المهجر ان هذا المكان هو مكان تجاري 100%. ونعاود نكرر باللي في الدفتر العقاري فيها 145 متر. بالمناسبة climatiseur les tringles ما يتنحاوش، les lustres ثاني ما يتنحاوش. كالعادة ديما نجيب لكم العقارات ونقولوا شي اللي يبقى وشي اللي ما يبقاش. قلت لكم فيها 145 متر مربع، radiateur en fonte كاملة، فيها chauffage central، chaque étage فيه chauffage central، فيها 145 متر مربع عقول. في ال livret foncier مع les R4 تولي فيها بزاف، تفوت 145 متر. Donc chaque étage فيه 145 mètres carrés chaque étage. قلت لكم بلا زايد، donc فيها plus de 145 mètres carrés. هذا ال hall deuxième، hall numéro 2، فيها deux halls لهنا. Les appartements deuxième étage، troisième étage هادي، وال quatrième و cinquième étage فيهم des halls. Premier étage فيها deux cours. نخليو salle de bain الاخرى، نلقاو une grande cuisine. هذه la cuisine، ال meuble تاع مولاه باش تفهموا. هنا كاينه بلاكار، faïence tour، potager كيما تشوفوا فيه، l'évier، الماء راهو H24. ما تنساوش بلي راهو كاين forage كيما قلت لكم فيه 40 mètres de profondeur. هنا كاينه نافذة، هذه هي l'appartement تاع troisième étage، Châtillon، كيما تاع deuxième، كيما تاع ال quatrième، كيما لو كان نطلعو ال cinquième. Donc salle de bain، l'impose pour l'aération، plafond en PVC avec spots، miroir و lavabo. Soubassement كيما تشوفوا فيها tout autour، عندنا Nevada pour la lumière، le plafond. انا عجبوني les plafonds في هذه la maison، les plafonds bien décorés، très bien finis. Soubassement كامله في la maison، في les appartements كامل، حتى la peinture couleur blanche. ما احلى اللون الابيض، شوفوا الله يبارك la couleur البيضاء ضويك l'appartement، شوف ما شاء الله. Bon، درنا زيد دير لي ال plafond تاع ال hall الهندي، يعطيك الصحة الهندي. هذه هي l'appartement، زيد من جهة مغايرة نديرو ال hall. شوفوا الله يبارك واش كبيرة l'appartement، ما تنساوش راهي فيها 145 متر مربع بلا الزايدة، 145 هذه في ال livret foncier بلا les R4، كي نزيدو les R4 تولي كثر. شوفوا الله يبارك، هذا غير ال hall ما شاء الله. Donc les appartements اللي جايين في ال premier étage وال deuxième étage راهم كبار كيما هادي. Premier étage برك اللي فيها deux cours زايدين، جوج حوايج زايدين parce que جايه في premier étage. يلا ما نديروش quatrième parce que quatrième كيما troisième، نديرو cinquième. يلا رايحين l'appartement cinquième، appartement numéro 5. درنا لكم échantillon في ال troisième وراح ندير échantillon في ال cinquième. نضربوا اذا ومن بعد نخرج. السلام عليكم. دخلنا l'appartement numéro 5، نلقاو un grand salon جاي مع ال hall كما تشوفوا فيه، hall كبير، هما استعملوا صالون، داروا modification هنا في البلاصه هذه. كان كاين mur كما تشوفوا في ال plafond، ولاو موديفاو خلاوها ouverte مفتوحه، وجات يعني الله يبارك ما شاء الله مشرحه كما تشوفوا في la vidéo. هذا هو الصالون، فيه البلاكار ليه، منو hall منو صالون، مع نافذه تاع l'aération. نخليو الجهه الثانيه نديروها من بعد، نكملو نديرو الجهه هذه. Soubassement ثاني toujours كباقي الشقق اللي راهم في ال première وال deuxième، troisième درناها شفتو الموديل، وال quatrième وهذه ال cinquième. نافذه، climatiseur ما يتنحاش، les lustres ثاني يقعدوا كامل لهنا. ديتكم مكتوبو هذه la maison راهي فيها 5 appartements كامل des trois. هذه chambre numéro 1، نعطيكم متعلق في la maison هذه. ديتكم مكتوبو هذه la maison، ديروا في بالكم بلي فيها 5 appartements، chaque étage فيه un appartement كامل des F3، كل étage فيه 145 متر مربع بلا les R4. وكرر، كل étage فيه 145. هذا ال cour l'aération placard، كل étage فيه 145 متر مربع بلا les R4. Donc اللي ساعه كاين هنا، اللي يعود عنده ولاد بزاف يقدر يسكنوا معاه، وكل واحد عنده l'appartement تاعو كامل بال chauffage central، كل étage بال chauffage central. لا اله الا الله محمد رسول الله. Chambre numéro 2، une grande chambre. Le plafond، les plafonds كامل جايين ديكوريين ما شاء الله. Climatiseur يقعد، لا حوايج باقي كامل تعملوه. كاين انترنت وكاين الويفي. Carrelage très bien fini. نروحو دوكا لل balcon، un grand balcon يطل على الطريق تاع la façade. شوفوا الله يبارك، سطيف جميلة، شوف ما شاء الله، منظر جميل جدا بمدينة سطيف. المسجد، مسجد بن باديس، نديرو ال zoom ما شاء الله. قلت لكم لهنا في هذا المكان راهو مكان تجاري 100%. عندكم تحت كما كنتوا تشوفوا فيه كافيتيريا، وعندكم 5 étages، وعندكم ال sous-sol، وعندكم بعد شوفوا التيراس. شوفوا الله يبارك، هذه الحديقة وجميلة. نسمعوا في الاصوات تاع الاطفال في ال parc مول. لا اليوم عطله، اليوم عطله تاع الاولاد، مازلنا غدوه. علاش غادي جا ال parc راهو موش بعيد، راهو تونا، راهو تونا. حديقة ثانية راهي تونا، حديقة برال معروفة باسم برال. وال parc مول نديرو ال zoom قريب جدا. اللي يشري هذا المنزل يدير affaire ما شاء الله. شوفوا ال zoom كي نديرو ال zoom على المباشر لمزار سطيف، ما شافش الجزائر ما شاء الله. شوفوا سطيف الله يبارك. واش بقى لنا دوكا؟ نديرو التيراس. قبل ما نديرو التيراس بقى لنا côté deuxième الهند، la cuisine. هات la cuisine نسينا. راح نديرو دوكا la cuisine. شوفوا الله يبارك ال hall من جهة مغايرة، شوف حلوة كيما نحبها حلوة. شوفوا الله يبارك، يعود كاين الساعة ويعود اللون ابيض، اجمل لون في الالوان في الشقق هو اللون الابيض. اللي كاين comptoir في ال hall كما تشاهدوا معنا بال marbre، حتى la peinture حلوة. شوفوا la peinture واش حلوة، نظيفة جدا. اللي يشري ما عنده ما يعاود، à part في la cuisine و salle de bain و toilette. تحبوا ديروا PVC، هذا مكان عجله vapeur. كيما لهنا par exemple la cuisine هذه نظيفة ميكيبيا كما تشوفوا، placard faïence كاملة faïence، ال plafond مخدوم. شوفوا الله يبارك، pourtant راهي في 5 étage. دوكا نطلعو طول terrasse، étanchéité مخدومة الفوق، مخدومة بال carrelage، القطرة ما كانش. هنا نلقاو النافذة pour l'aération، radiateur en fonte. La cuisine كما تشوفوا فيها نظيفة وحلوة. الماء ليكن في علم الجميع، الماء هنا راهو H24، راهو H24 tellement كاين قلت لكم forage فيه 40 mètres profondeur. دوك نعطيكم salle de bain مع toilette، toilette la marque Bella. على المباشر كل شيء، lavabo، miroir، faïence très bien fini، ال plafond. هذا ما حبيت نقول لكم انا في هذا المنزل. Les plafonds تاع salle de bain وتاع تواليت تاع les cuisines ديروهم PVC خير وخير. ال baignoire عودناكم نبيعوكم بلا فيديو، وعودناكم نعطيكم صغيرة وكبيره، حتى la prise ولا ال interrupteur تشوفوهم. ندير حاجة normale يعني ordinaire باش تكونوا على بالكم. بوكا بقانا غير تيراس نيفادا pour la lumière. نزيدو نشوفو مليح l'appartement هادي من جهة مغايره. كاين ثاني ال comptoir اللي كنا قبل نديرو فيه مخدوم كامل بال soubassement. كما كنتو قبل تشاهدوا معنا في la vidéo la pompe تاع الماء وزيد la chaudière centrale اللي تمشي شوفاج تاع les appartements كامل راهي كاملة في ال sous-sol مع ال forage هكذا باش تكون على بالك. يلا بقينا غير تيراس، طالعين terrasse. Terrasse مخدوم كامل بال carrelage، donc المشكل تاع القطرة ما كانش كما تشوفوا معنا. هنا كاينه buanderie كما نقولوا حنا باللغة العامية، كاين buanderie نقولوا حنا chambre كبيرة هذه فايتوها برك. هنا côté deuxième تاع terrasse، terrasse une petite partie تاع تيراس كما تشوفوا على المباشر. الماء حاجاكم عين نقله، الماء تاع ال forage باش تكون بالكم راهو صالح للشرب. اوتيل الربيع ديروا ال zoom. كاين هنا في هذه المنطقة طوال هذا المنزل تقريبا 12 اوتيل. مسجد العتيق، كاين مسجد العتيق نديروا ال zoom، وكاين مسجد بن باديس راه مقرب بزاف للمنزل هذا ما شاء الله. هذه يا سيدي الجهة هذه كاين مستشفى، نديروا ال zoom. المستشفى فين قريبه؟ المستشفى ولا في بيا والمركز الصحي centre de santé، هذو كامل قراب لهنا في هذا المكان. دوكا رايحين نديرو deuxième partie تاع التيراس. نعتناكم صغيرة وكبيره ونعتناكم deux échantillons تاع les appartements. Terrasse راهي كبير يمد على 4 واجهات 4 façades. هنا نديروكم résumé مع هذا المنظر الجميل تاع مدينة سطيف مع ال Parc Mall مع ال parc مع هذه الحديقة الجميلة. نعطيكم résumé تاع هذا المنزل، منزل بقلب مدينة سطيف، R+5 plus terrasse plus sous-sol، فيه 140 متر مربع بلا les arcades، livré foncier، البيع وشراء عند الموثق. المنزل هذا راهو commercial جاي بقلب مدينة سطيف كما تشوفوا على المباشر معنا. كل المرافق توالكم بلا ما نعاود نكرر. اي واحد intéressé للثمن يعيطنا في تليفون اللي هو 06 61 59 91 96، بالعربية 06 61 59 91 96. الرقم الثاني 05 49 80 45 33. الرقم الثالث الثابت 036 66 88 31. بالنسبة للجالية الجزائرية اللي عايشة في المهجر ديروا 00 213، عيطونا بالواتساب ولا فايبر في الرقم 06 61 كما كنت نقول نذكر فيه. هذه هي l'adresse تاع البيرو تاعنا، cité سينيستال bâtiment A مقابل pizzeria بينينو. اي واحد يحب يخش للقناة تاعنا chaîne يوتيوب يكتب بالفرنسيه خير ميزارا immobilier. لا عاد abonné معنا كل يوم يطلع له جديد، ولا عاد مش abonné معنا يلقى مكتوبة بالكلمة كلمة باللون الاحمر. بالفرنسيه s'abonner، يضغط عليها يولي abonné معنا. كان معكم في التعليق خير مزارة، لكم مني كل التحية والاحترام. سلام.